أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العظيم الكبير الذي ليس كمثله شيء وهو العظيم العلي، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون مخزون أسمائك، يا الله أغثني، يا رحمن أغثني، يا رحيم أغثني، يا ملك أغثني، يا قدوس أغثني، يا سلام أغثني، يا مؤمن أغثني، يا مهيمن أغثني، يا عزيز أغثني، يا جبار أغثني، يا متكبر أغثني، يا خالق أغثني، يا بارئ أغثني، يا مصور أغثني، يا غفار أغثني، يا قهار أغثني، يا وهاب أغثني، يا رزاق أغثني، يا فتاح أغثني، يا عليم أغثني، يا قابض أغثني، يا باسط أغثني، يا خافض أغثني، يا رافع أغثني، يا معز أغثني، يا مذل أغثني، يا سميع أغثني، يا بصير أغثني، يا حكم أغثني، يا عدل أغثني، يا لطيف أغثني، يا خبير أغثني، يا حليم أغثني، يا عظيم أغثني، يا غفور أغثني، يا شكور أغثني، يا علي أغثني، يا كبير أغثني، يا حفيظ أغثني، يا أول أغثني، يا آخر أغثني، يا ظاهر أغثني، يا باطن أغثني، يا والي أغثني، يا متعال أغثني، يا بر أغثني، يا تواب أغثني، يا منتقم أغثني، يا عفو أغثني، يا رؤوف أغثني، يا مالك الملك أغثني، يا ذو الجلال والإكرام أغثني، يا مقسط أغثني، يا جامع أغثني، يا غني أغثني، يا مغني أغثني، يا مانع أغثني، يا ضار أغثني، يا نافع أغثني، يا نور أغثني، يا هادي أغثني، يا بديع أغثني، يا باقي أغثني، يا مقيت أغثني، يا حسيب أغثني، يا جليل أغثني، يا كريم أغثني، يا رقيب أغثني، يا مجيب أغثني، يا واسع أغثني، يا حكيم أغثني، يا ودود أغثني، يا مجيد أغثني، يا باعث أغثني، يا شهيد أغثني، يا حق أغثني، يا وكيل أغثني، يا قوي أغثني، يا متين أغثني، يا ولي أغثني، يا حميد أغثني، يا محصي أغثني، يا مبدئ أغثني، يا معيد أغثني، يا محيي أغثني، يا مميت أغثني، يا حي أغثني، يا قيوم أغثني، يا واجد أغثني، يا ماجد أغثني، يا واحد أغثني، يا أحد أغثني، يا صمد أغثني، يا قادر أغثني، يا مقتدر أغثني، يا مقدم أغثني، يا مؤخر أغثني، يا وارث أغثني، يا رشيد أغثني، يا صبور أغثني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل خير عمري آخرة، وخير عملي خواتمة، وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام.
وأهله ثبتني به حتى ألقاك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ذو الجلال والإكرام، يا مالك القدوس، يا رحمن، يا الله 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 يا الله، يا رحمن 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 يا رحيم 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 يا حي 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 يا قيوم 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 أغثني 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 يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخرة، وخير عملي خواتمة، وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى ألقاك. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين، وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الآخرين، وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الملاء الأعلى إلى يوم الدين. بسم الله العظيم الكبير الذي ليس كمثله شيء وهو العظيم العلي، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون مخزون أسمائك يا الله أغثني يا رحمن أغثني يا رحيم أغثني يا ملك أغثني يا قدوس أغثني يا سلام أغثني يا مؤمن أغثني يا مهيمن أغثني يا عزيز أغثني يا جبار أغثني يا متكبر أغثني يا خالق أغثني يا بارئ أغثني يا مصور أغثني يا غفار أغثني يا قهار أغثني يا وهاب أغثني يا رزاق أغثني يا فتاح أغثني يا عليم أغثني يا قابض أغثني يا باسط أغثني يا خافض أغثني يا رافع أغثني يا معز أغثني يا مذل أغثني يا سميع أغثني يا بصير أغثني يا حكم أغثني يا عدل أغثني يا لطيف أغثني يا خبير أغثني يا حليم أغثني يا عظيم أغثني يا غفور أغثني يا شكور أغثني يا علي أغثني يا كبير أغثني يا حفيظ أغثني يا أول أغثني يا آخر أغثني يا ظاهر أغثني يا باطن أغثني يا والي أغثني يا متعال أغثني يا بر أغثني يا تواب أغثني يا منتقم أغثني يا عفو أغثني يا رؤوف أغثني يا مالك الملك أغثني يا ذو الجلال والإكرام أغثني يا مقسط أغثني يا جامع أغثني يا غني أغثني يا مغني أغثني يا مانع أغثني يا ضار أغثني يا نافع أغثني يا نور أغثني يا هادي أغثني يا بديع أغثني يا باقي أغثني يا مقيت أغثني يا حسيب أغثني يا جليل أغثني
أغثني، يا كريم أغثني، يا رقيب أغثني، يا مجيب أغثني، يا واسع أغثني، يا حكيم أغثني، يا ودود أغثني، يا مجيد أغثني، يا باعث أغثني، يا شهيد أغثني، يا حق أغثني، يا وكيل أغثني، يا قوي أغثني، يا متين أغثني، يا ولي أغثني، يا حميد أغثني، يا محصي أغثني، يا مبدئ أغثني، يا معيد أغثني، يا محيي أغثني، يا مميت أغثني، يا حي أغثني، يا قيوم أغثني، يا واجد أغثني، يا ماجد أغثني، يا واحد أغثني، يا أحد أغثني، يا صمد أغثني، يا قادر أغثني، يا مقتدر أغثني، يا مقدم أغثني، يا مؤخر أغثني، يا وارث أغثني، يا رشيد أغثني، يا صبور أغثني. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل خير عمري آخرة، وخير عملي خواتمة، وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام، وأهله ثبتني به حتى ألقاك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ذو الجلال والإكرام، يا مالك القدوس، يا رحمن، يا الله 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 يا الله، يا رحمن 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 يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا حي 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 يا حي، يا قيوم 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 يا قيوم، أغثني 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 يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخرة، وخير عملي خواتمة، وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام، وأهله ثبتني به حتى ألقاك. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين، وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الآخرين، وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الملائكة الأعلى إلى يوم الدين.